اش درتي به؟ باقي دركاتك كيتسربوا، باقي حالتك هي حالتك، وباقي بيطانك وما بيطانك، وباقي ما بان فيك top 1، ما بان فيك والو، ما بان فيك والو. الا كان هذا هو ال top 1 خليناه لك. Tracklist الراب المغربي. في هذه الحلقة غنهضروا على التراكات اللي خرجوا في اخر السيمانه، وكذلك غنهضروا على story ديال طوطو اللي خربق الراب من الفوق لتحت، وكلشي تخربق ليه ال paramètres بسبب story. وكذلك غنهضروا علاش وينزا حاقد على طوطو. في نفس هذا الموضوع غنبين لكم بان واحد الرابر مغربي كان من افضل الروابا في المغرب ولا دابا ما كيسوى حتى شي حاجه. وكذلك غنشوفوا بوز ال plan ديالو مع كيتيا، واش نصبوا عليه ولا لا. وفي هذه الحلقة نيت غنسمعكم بعض les couplets من التراكات الجايين. يعني في هذا الفيديو غتلقى كاع الاخبار عن الراب المغربي من A حتى Z. دير abonner la chaîne راه غتنفعك بزاف. للتذكير، الفيديو غيكون مقسم 3 ديال les titres global، هما تراكات، بلانات، كوبليات. هي ما عليك غير تفرج من الاول حتى الاخر، غتخرج فاهم كلشي. والا فهمتي مزيان ما تنساش معاك abonner la chaîne. ونبداو بالتراكات. هذه هي la liste ديال التراكات اللي عندنا هاد السيمانه. Premier artiste غنبداو به هو قجمه ب track On. ماشي ديبلومات، عندهم بواتهم في ال CV، ريشة كلاسيك على يديها تبنات ال CV. Morceau 18 في tendance من بعد 2 jours من الاصدار ديالو. هي حاجة زوينة نشوفوا رابر كيكتب مزيان طالع ال tendance مقارنة مع غير اللي كيطوب لايني. التكنيك ديال الكتابة عند قجمه كيتعاود بعض المرات، ولكن خاف عليك تطيح في التكرار. وثاني artiste معنا في la liste هو دوليبران ب track تايزن. وباقي غادي الساكة الصفرا، الحي المحمدي لسه سفاحي حساني والفدرات زيد الخادر سيدي مومن روش نوار بن جدية غاندي. ال morceau هو premier في tendance وضارب على يوتيوب حوالي 213 الف مشاهده في 3 jours. بالنسبة لل lyrics ديال ال track مقسمين 3 catégories: قجامات ديال الزنقه، سميه لعابه تاع الكره، وسميه دروبه ديال كازا. يعني الدوليبران ما خرجش من ال style ديالو وبقى في نفس الاطار اللي بدا فيه شحال هادي. ولا بغيتي تعرف عليه بزاف ما عليك تدخل تفرج في القصة تاعو، يعني نخليك ال lien description، راه فيها ال détails ديال ال carrière، كيفاش بدا الراب وكيفاش وصل عند ال public. والفرحه اللي بانت على وجه الدولي هي فاش ال manager ديال مايك تايزون غير partager ال titre عنده في story. دراري، طرات واحد ال coïncidence بالتايزن عالم خور، واحد ال coïncidence اللي طرات. خونا هذا هو ال manager ديال تايزن. تخيلوا معايا دابا الدراري، دابا انا كليب تايزن partager manager ديال تايزن، اما هو يدير حيت تايزن personnage هو الوالد في الكليب. الحاجة اللي كيفتخر بها الدوليبران والحاجة اللي كنفتخروا بها حنا ك public ديال الراب، هذه كيدل بان الراب المغربي بدا كيوصل للعالمية وبدا كيتشاف من انحاء العالم. وثالث artiste معنا في la liste هو الروبيو، track صابر. كيف ندير سمني سباع من التفكير، ايش اللي شليك وتعيش وانا طفل صغير، باقي ما عدمني ماضي مع. هو الخامس في tendance المغربي، كيرابي على حياته وكاع دوك les obstacles اللي كانوا فيها، بلي راه تحداهم ومازال غادي ينجح فيها. ودابا نوبه لي بروز ب track كروكوديل. Les arts العفو، هذا حالنا les arabes، كنغشو في الميزان، نشدو الصفوفة في الإدارات. هاد الساط ولد فاس جايب قوة في الراب المغربي، وعقلوا عليه مزيان راه غيدير بلاصتو. هاد ال titre رابا فيه مزيان، عمر lyrics ديالو بالتكنيك ديال ال métaphore، قدر به يكون 24 في ال tendance المغربي. ودابا نوبه جوزمان ب track هالي لوبيا version 2. كنتمنى نكون نطقتها مزيان. هادو كيزيدو يجوعو شحال ما كانوا موك الفوق، هبط راسي وكاع ما بانو، ما تحقرنيش. جوزمان من المحاربين القدماء، وحتى هو استفاد من موجة الراب المغربي اللي كانت في 2017، ولكن ما بقاش discipliné. نقدروا نقولوا عليه خرجت عليه الايجو ونسى راسو باللي مازال خاصو الخدمه. وسادس رابر معنا في la liste ودي اونيلي ب track النفس حارة. شراب الزهول بنات غساعات كتفيق متمن وساخط. الساط حط projet كيعالج فيه مشكل اجتماعي اللي كيتعاش كل يوم وسط الدروبه. ودابا نوبه سموليكس اللي حط لنا feat مع استروفيليك اكس في track طويل. كاملين كبرنا بشومبري رمبيس، الحمد لله لقينا الحب وخا الحسقه كانت نيس. كانت collaboration بيناتهم مزيانه وكانت فيها واحد ال qualité ديال الصوت واعره. الاستوديو فين سجلوا هو اللي خرج لهم احسن ميكساج في ال titre. ودابا غنهضروا على كونديدا من جامشو اللي هو ريو. زوين جملة حس ما عندك ما دير به، كازا اي مود بلا بلاي كاين كيحترم الصوت ديال deep web، غادي معاهم step by step. القافيه في الريمه سيطرت على كاع السطوره ديال ال track. هاد الساط غبر من بعد جامشو، والا بقى غابر بحال هكا غيتنسى. ودابا نوبه سكول ب track la vérité. انا بوحدي القاسي، كنت عارفو شنو كيدور في راسي، وسط قلبي اللي ولا مكلاسي. Morceau اللي تحط في la date 19 اوت، اكثر حاجة ماركاتني فيه هي les refrains، بصح طوب لنا مزيان وقدر يقيسني بها بزاف الناس وانا منهم. دابا سالت فقط تراكات، غنمشيو ل deuxième partie معنا في فيديو اللي هي بلانات. اول plan معنا هو story ديال طوطو اللي شعل به العافية في الراب المغربي، اللي قال فيها بانه غيحكم الموسيقى في شهر اكتوبر، وزاد قال من الاحسن حتى شي رابر ما يحط شي حاجة. هادشي هو اللي غينوض عليه الويلات من ستوريات. اول واحد هو بوز اللي قال حتى هو غيحط EP في شهر اكتوبر اللي كيتحدى بها طوطو. والثاني واحد معنا هو الديب اللي حتى هو باغي يركب على الموجه بالبوم، ولكن الرابر اللي غيشعلتها بصح هو وينزا. واشنو السبب غنشرح لكم في هذا الفيديو نيت. هو déjà كان ملونسي mixtape غتحط في شهر اكتوبر، يعني كان programmé داكشي في دماغه، والا جا طوطو وحط. وحتى هو حط في اكتوبر ال mixtape ما غتمشاش مزيان، لان طوطو غياكلها في الارقام، لانه هو اول streamer في المغرب وافريقيا. والا جينا نهضروا غير على المغرب، طوطو غياكل اي واحد غيحط معاه في نفس النهار، لانه كتب ارقام خيالية في stream، خصوصا في سبوتيفاي. يعني طوطو دار عن قصد، باغي يطحن ال mixtape ديال وينزا، وهذا الشيء هو اللي غيخليه يخرج بستوريات. الوارف هادشي كامل هو واحد ما يمكنش الصراحه، شحال كطير في ال manipulation. روابا ديال المغرب كاملين تيعرفوا امتى خارجين les dates ديال كل rappeur، بلا ما تقول لي هاد اللعيبة في سوني ما كتمشيوش ديروا benchmark وتريحوا، هذا راه مخرج في هاد la date وهذا راه مخرج في هاد la date وهذا مخرج. صافي، انت قالوا لك راه كلشي تقريبا مخرج في اكتوبر، غنطتي باغي تبان فيها العالم. حتى ال top 1 خليناه ليك. اش درتي بيه ال top 1؟ اش درتي بيه؟ باقي تراكاتك كيتسربوا، باقي حالتك هي حالتك، وباقي بيطانك وما بيطانك، وباقي ما بان فيك top 1، ما بان فيك والو، ما بان فيك والو. الا كان هو ال top 1 خليناه لك مساوسي، وعمرك عمر سيدي ربي ما غيسالك. عمرك ما كتبغيش الخير لبنادم بتاتا يا اخي، وما يمكنش. عمري ما شفت شي واحد فيه الشر قدك. من بعد هاد ستوريات غيحط intro ديال ال mixtape على شكل court métrage. حيت دابا جا الوقت فين نقتل هاد ال personnage اللي كرياه بنادم وبغى imposer عليه. سميتي وانزا وماشي وينزا، وانا رجعت لكم. ديو لي هذا شهر رمضان الجاي وخرجوا. انا جاني كيقول فيها بلي غيحبس وينزا ديال التمثيل والافلام والدرافه، غيرجع للاصل ديالو اللي هو الراب والموسيقى. وكذلك غيحط freestyle في انستغرام كيكلاشي فيه طوطو. هاك اسمع. à zéro. شي مرات كندوخ كنقول عادي، الارض كدور، الدنيا راه بغاتني خايب، بغاتنيش اديب، بغات 14 في الدرب ديالنا هاد الاجرام مصطفيت، كتجي تحاج كطوف، صحيبه في ال DM كيقردو، القحبه كتنقص جات بغات طوف. عندي مشاكل في راسي، غلطتي قودة بلا ما تقول اسف، قلبي تنقى بسمكم درت ليه غسيل، زاري شعكوكة درازي كنبان لك facile، عندي حلمة وغنحقق دين ما صحة، طوقة معفونة راه مبغيش دين ما غاب الصحة. فرحانين ب freestyle في Colors وفي بلادهم كيموتو كاع اللوان، المرقة هنا ماشي ريزوتو، فاش كنطلبو الحرية خوك كنلواو، كون راجل نعطيك كلوة، dommage عرفناكم شنو كتسواو، كاع كتسولو اين الثروة ونسيتو فين كيموتو كاع الرجال. مرضتو بالشلال، نوضو تخدمو، ما تبقاوش تقولو عشيري تشالين، غادي نوصلو حاس غطلقت طلاق ديال التشالات، كنبقاو في بلاصتي فاش كنزيد كنتحرك بتبات نقطة. وفي الهضرة على وين زانيت، سعد السوري غيخرج بستوريات كيكلاشي فيها، ومن بعد غيخرج conversation اللي كانت بيناتهم، واللون حتى هو غيحط EP ولكن في شهر 9 اللي حنا فيه دابا. ودابا غنهضروا على واحد الرابر اللي كان واعر ولا غير كيخربق، اللي هو مستر كريزي. اسمع اخي عثمان، نقول لك واحد الحاجة ديرها في راسك مزيان. انا كنت ملي fan ديالك شاب بصح، كنت كتعجبني الموسيقى ديالك بزاف، وكنت كنصنفك انت هو احسن رابر في المغرب في واحد الوقيته. واش عرفتي شكون هو مستر كريزي؟ هو اول رابر مغربي كيلصق مليون abonnés على يوتيوب، هذه كتبقى للتاريخ. اول حاجة هو الفائز في Morocco Web Awards بجائزة احسن disque في سنة 2017 اللي حيد الشايفين والبنش. مستر كريزي، مستر كريزي هو الفائز في la catégorie rap هاد السنة بال award، وكيتسلموا او غادي يتسلموا بعض لحظات من يد لافوين. ماشي مشكلة منافي، نتمنى ندير شي فيدا. نعاودو نحيو مستر كريزي encore une fois. Félicitations. السلام عليكم. اول حاجة اللي بغيت نوصل هي شكرا كاع الناس اللي وقفوا معايا من الاول حتى الاخر. هادشي كله اكثر درتيه، ودابا كتفر راسك بدوك ستوريات اللي كدير. فيق شوية من القلب bro، كيفاش رابر بحالك غيولي يدير reaction لشي وحدين اللي هما كانوا كيحلموا يضربوا معاك فيه. اخوان اخوات، صباح الخير. شفت البلبلة اللي نايضه على اكتوبر، اللي غيلونسي البوم، اللي غيلونسي EP، اللي غيسكن في top 1، اللي غيسكن في top 10، اللي غيسكن في قرقاره، كلشي لونساج غيدير في اكتوبر. وانا حتى انا خصني، انا بغيت ندير شي حاجة، قررت انني غندير réaction على جميع البروجيات اللي يخرجوا في اكتوبر. Lancement officiel غادي اكتوبر كامل ندوزها معكم réaction لاول مرة في la chaîne ديالي ديال مستر كويز. تهلاو، السلام عليكم، نتلاقاو في اكتوبر. حي. وكيفاش انت تبقى تتعاطى مع طريق على وديت 700 درهم الصاد، 700 درهم لوحة ليه وخدم على l'image ديالك. غير هو انا ما نقدرش نصيفط لك فليساتك compte bancaire ولا في شي وكالة تحويل الاموال، لا لا. رزقك، وانا خصني نشوفك شادو بيدك، فهمتي؟ بحالك، فهمتيني؟ هذا هو المغزى. المغزى هو تشد ديك 7 دقات بيدك، هذا هو الفيلم. donc جري معايا ولد خالتي، انت اللي بديتي الفيلم، انا غنكمل الجزء الثاني على حسابي. ها هو متبقاش دير المورفين، بعد من المورفين ها كلخني بالله. الصاط انت رابر، خاص تكون عندك image واعرة مع ال public باش نهار تحط الموسيقى ديالك غتمشى مزيان. الا اعتزلتي الموسيقى صافي غبر ونسى، وراه الناس غتوحشك. كون اكيد نهار ترجع وغتحط اول track ليك غيتفرقع بال views. ثق بيا، راه بزاف الروابا كيديروا التكنيك انهم كيغبروا واحد الوقيته ومن بعد كيلونسيو شي story في انستغرام انهم غيرجعوا وكاع ال public كيتسناو. bro، هادشي اللي كدير راه كتفن في راسك. دابا كنهضروا على ال plan ديال بوز. ال plan هما فيه هو بوز demanda شي حاجة من الشركة، سواء اتات سواء فراش سواء اي لعبه، ولا date اللي عطاو باش يتليفرا ما وصلوش، يعني في الشركة طايحة في مشكل. الا مشى بوز ورفع عليها دعوه راه غيربحها اكيد 100% ويخرجوا ليه تعويضات على قبل التاخير اللي داروا ليه، وهذا الشيء هو اللي غيخليه يخرج في ستوريات كيتشكى من الشركة وال livraison ديالها. ودابا غنهضروا على واحد ال plan اللي وقع اللي كيفرح صراحه. انا ملي شفتو فرحت، شفت ولد بلادي الواصل لذاك ال niveau. هو نشوف رابر مغربي وصل لواحد ال niveau كبير اللي هو طوطو، ملي دخل ال terrain في الماتش ما بين باريس سان جيرمان وليل. كان invité مع عند الفرقة ديال الليل، وهاد اللحظة كانت تاريخية اللي كان كيتفرج فيها الاب. تفرح والله يسهل عليك. صراحة طوطو وصل الراب المغربي للعالمية. تخيل معايا terrain في 60,000 ديال الجمهور، دخل وسطهم رابر مغربي جاي من المغرب، جاي من المغرب، كت inviter فرقه من فرنسا باش يدخل ال terrain. هذه حاجة كتفرح والله يسهل عليك. ودابا غندوزو ل dernier titre معنا في الفيديو اللي هو كوبليات. اول واحد واعد الجمهور ديالو غيحط هو طوطو، من بعد ما حط واحد ال reel في التيك توك. من صغري كنعبر بالفيليدا وسط الفرد وما لا بالي بشي داب كيفارا تشبا كونطون فيديل باغي يدير لختو دويره في زير تمشي ليك مو قالي كيقول رابيت على تيتيز وبابيل فلانوتشي فهم تيتي كيدور على الكاروس على ميزون داري ترافيك كلاسيك من تيكا بيدو دراري بغاش بينيفيس كولوري مع خوتي كنصوفي بدي بارول بلاطا لي كتنسي دولوريز 3,500,000 دولار خاصني. وكذلك بوست يا كوكو هيرمانو سال الفيلم اللي جانا يجيه الخير جيت ندي الايتم رابر ريكلام دار في الدوزم قسم انت هادي لغة وريتم تست الميكرو تسلم مدلي بريكي لا بغيتي الراب دير غنية كليكي ويلي ويلي لا يستافيس تشريكي بيغاسوس في يدي كلها في ظهر التيكي تنكيت باروا بابوس باقي اون فورم هابط مع الطبلة بما نكون قد البلاتفورم. كذلك دراغانوف بحال العمق بحال الطولي بحال الهرس بحال الموري مصغرنا تبعنا تبع والمنطق لا غادا ندافع والدابا المرة السابعة بيني وبين بليصة في سن باقي نغلط في الميزان باقي نقانن باللي كان باقي نتسنى الحق يبان وسما بين النية واللسان اللي عرفني في الصومبي ما عرفنيش في الحفرة اللي ما كانش في الديبار لما يجي في الافراح حقا ولا ميزان والبيبل وصداو زي بون صافي تشاو. والمونس بالنسبة للمونس راه حطيت فيديو في كاع السنيبات اللي حط، دخلوا تفرجوا فيه راه غتعرفوا كاع التراكات اللي جايين في الالبوم. ودابا نوبه نزار اللي كاين كيبقى كلشي كيدوز كيبقى غير المعقول اللي كيدوم اللي كيدوم صغير وحس براسي شايب شي خطرات الماضي نسيتو عادي بقاو في داري غير دبرات طيحو نوضو هنيا علم وين اللي صبرات صباحي حتى حسن كنت عندي ريفور وكانوا كيسالوا راس معنا كاليفور بمحال وعشان تعملوا. كذلك فيش ما بين السبعة والديب. جيت نفري شي امور مبتسم ناس على البطانة وكناكل فراس الحاكم ميتافور شرشم بين زهر وكاع القاسم فيقني الديب من وسط القبر وقال لي. وكذلك انيس باقي امل. ما نشوفش ستيلو. عندي عادات، عندي انا خوتي بصح عندي صافي سالات بينا ولا الرجل الصح وليبة في امتحانات. هادو هما التراكات اللي كيتسنى ال public. الى هنا غتكون ساعة الحلقه. بغيت الدعم ديالكم الكبير بجد تاع بصح، بغيت نوصل 100,000 abonnés، طالع عليها الزمن. الى وصلت حتى الاخر ديال الفيديو ما تنساش تكتب لي 100,000 بحال هكا، وكتبوا لي في les commentaires اشنو الفيديو اللي بغيتو الجاي.